وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، مديرتي الفاضلة، معلماتي العزيزات، أخواتي الطالبات، قد أشرقت علينا شمس يوم جديد تبعث فينا روح الأمل، وانطلاقا من ذلك يجب علينا أن نسير بكل طاقتنا من أجل تحقيق أهدافنا. فدعونا بكل نشاط نبدأ برنامج إذاعتنا المدرسية لهذا اليوم الذي سنتعرف فيه على الكثير من المعلومات المفيدة. وخير ما نبدأ به فقراتنا آيات عاطرة من الذكر الحكيم والطالب دارين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر النفعة الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله. برافو عليك يا مس. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فلنستمع معا إلى حديث رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم والطالب تعالى. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا. والآن مع فقرة هل تعلم والطالب ريم. هل تعلم أن في رمضان تارك الصلاة صيامه غير مقبول؟ هل تعلم أحد أبواب الجنة يسمى الريان لا يدخله إلا الصائمون؟ هل تعلم أن الصيام يحمي الجسم من الضغط والسكر؟ هل تعلم أن أول صلاة الله النبي صلى الله عليه وسلم هي صلاة الظهر؟ شطورة. مسكتها يا. والآن مع حكمة اليوم والطالب دانا. حكمة اليوم: من وهب نفسه للدنيا لم تعطه الدنيا إلا قطعا أرضا يدفن فيها، ومن وهب نفسه لله سيعطيه الله جنة عرضها السماوات والأرض. نسأل الله رضاه والجنة. عشان وجهها يبين. بلادي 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 لك حبي وفؤادي. والآن مع قصيدة في عيد ميلاد سيد البلاد والطالب أسير. أقبلت إلى مثل الصقر في كل عين تشوف بك فخرا والفخر بك يشوفه. لا هان سيفك ولا يصدى ولا بحياتك يلين بوجه المعاد ولا كثر السيوف. وتبقى الشريف للأصل الحسن والزين
وطبق الكريم واللواء القطعي معروفة، وأنت للشعب عزة وشعبك لك محبين. كل منهم يكتب اسم الوطن على كفوفه، واسمك انت بالقلب تاريخ أبو حسين شيخ المشايخ اللي شال الوطن على كتوفه. بطلة كاظم. أيوة طالبة. والآن مع سؤال وجواب والطالبة بانا. كم مرة حج الرسول صلى الله عليه وسلم؟ القرآن الكريم 114. شكرا. 114. كم عدد تكبيرات العيد بالركعة الأولى من صلاة العيد؟ 7 ركعات في صلاة العيد الركعة الأولى. 7 تكبيرات يا. ما هي أطول سورة بالقرآن الكريم؟ يا بنتي ما هي السورة التي تعادل ثلث القرآن الكريم؟ اسمعوا. فلنبقى مع هذا الدعاء الجميل لغزة والطالب لما. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر أهلنا في غزة. آمين. اللهم ثبت رميهم. آمين. اللهم عليك بمن ظلمهم. آمين. اللهم لا تدفع لليهود في غزة راية. آمين. اللهم إنا نستودعك غزة وأهلها. آمين. وشبابها وشيبها وأرضها وسماءها. آمين. اللهم أرنا في اليهود يوما أسودا. آمين. اللهم زلزل الأرض تحت أرجلهم. آمين. اللهم ثبت الأرض تحت أرجل المجاهدين في غزة. آمين. اللهم حرر القدس من اضطهاد أعداء الدين. آمين. ها قد وصلنا إلى نهاية برنامجنا الإذاعي، آمنين أن يكون قد نال إعجابكم. بجنة. كانت معكم مقدمة البرنامج نور يوسف وطالبات الصف الثالث بنظام المعلمة المتألقة الجميلة منال السويلم. يعطيكم العافية. شكرا لطالبات